معنا القارئ المتسابق من الخليل محمد أبو سنينة، 12 عاما. تفضل يا أخي محمد، أسمعنا صوتك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى، ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. حسبك يا محمد، كتب عليه أنه من تولاه. بارك الله فيك يا محمد أبو سنينة من الخليل، خليل الرحمن. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، قراءة رائعة وصوت خاشع، قراءة متميزة وأحكام أيضا متميزة، إن دلت تدل على أنك حريص على أن تخرج المخارج والصفات من مخارجها وصفاتها، وهذا يأتي من خلال اختيارك أيضا لهذا الموضع من سورة الحج. مطلع سورة الحج كان مطلعا رائعا، يا أيها الناس، ولكن الملاحظة أنك قلت يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة، قطعت الآية ولم تأتيها موصولة كما يعني يعلم أهل القراءات والقرآن والتلاوة. الطلعات في خلال تلاوتك طلعات كانت رائعة وراقية ومناسبة لحديث الآية. بتمنى عليك يا أخي محمد أبو سنين أن ترتقي بنفسك أكثر وأن تهتم أكثر. متمنى لك بهذا الصوت الخاشع حياة جميلة مع القرآن. يعني الصوت صوت رقراق، صوت جميل، صوت خاشع، يعني يدخل إلى القلب مباشرة. يعني أداءك أداء جميل، وأنا أعتقد أن أيضا الأحكام أحكام رائعة وراقية، وأظن أن لك بإذن الله عز وجل مستقبل في هذه المسابقة إن أخذت ببعض الملاحظات التي ذكرها لك الإخوة. أخي محمد أبو سنينة، الصوت كما أرى جميلا وكما أسمع وندي وممتع وخاشع بفضل الله تعالى، وفيها أيضا مراعاة لعلم المقامات، ومبارك لك في هذه المرة وهنيئا لك على هذا النجاح في هذه المرحلة من هذه المسابقة يا أخ محمد، بارك الله فيك.